السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم جميعا. هذا أول وصول لنا، أول سكن، والتصوير عن طريق كاميرا عن طريق الأوزمو موبايل 2 زي ما انتم شايفين. عسى ما تنعدم من المطر. هذا هو السكن، عبارة عن 3 غرف نوم، بلكونة فوق. طبعا كل غرفة نوم بدورة مياه. معليش، لسه أول استخدام والتحكم لكم عليه. هنا الصالة، أوقف لكم هنا. طبعا هناك المطبخ، طاولة الطعام، وهنا جلسة الشباب، وهذه دورة المياه. هنا التلفزيون، نشوف الدورة. هنا زي ما انتم شايفين الثلاجة والميكروويف فران، وهذا المطبخ جهز من هنا. طبعا لا تفوتكم الإطلالات. نروح لأول غرفة نوم. هذه أول غرفة نوم هنا. لاحظوا أنه هذا الاستحمام داخل الغرفة، وهذه الإطلالة ما شاء الله. شوفوا هنا دورة المياه. الآن حنطلع على الدور الثاني. طبعا درج خشبي، هذا الدور الثاني، بلكونة، غرفة في اليمين وغرفة في اليسار. هذه غرفة من دورة مياه هنا. مثل هذا. هناك الغرفة الثانية.
بس نوريكم دورة المياه. دورة المياه هنا فيها دورة المياه مروش. اتجه الآن للغرفة الثانية. دورة مياه هنا بجانب الباب، بعدين غرفة النوم، وهذه الإطلالة. ما شاء الله الأمطار ما وقفت. هذه دورة المياه. هنا حوض استحمام، اللي هناك مروش، وهذه البلكونة. طبعا الدفاية، وهذه الإطلالة. المزرعة هذه كلها تبعنا، شايفين؟ أحلى جلسة هنا مع هذا الإطلالة الجميلة. وهذا أكبر دليل إنه صاحب السكن من جنوب أفريقيا. طيب كذا انتهينا من تصوير السكن كامل، وتجربة كبداية للأوزمو موبايل 2. طبعا أول مرة أجربها، فإن فيها خلل في التصوير ترى خلل مني، ما هم القطعة. هنا شوفوا، الله، أيام جنوب أفريقيا والصيد والحركات. شوف الآن خرجنا، أخذ لكم صورة. طبعا السكن كله بالطاقة الشمسية زي ما انتم شايفين، السقف كله طاقة شمسية. هناك ألعاب أطفال، وجلسة على شكل كوخ. منطقة شوي، والحطب جاهز هناك ما شاء الله. طيب الآن الكل يسأل كم إيجار السكن هذا؟ كوخ داخل مزرعة، 3 غرف، 4 دورات مياه، ياخذ طبعا مرتاحين كل 2 في غرفة بدون استخدام الصالة أو الصالتين العلوية والسفلية. 6 أشخاص مرتاحين، يوصلوا ل10، ما عندك مشكلة. هذا السكن طال عمرك قيمته 500 ريال لليلة الواحدة. 500 ريال ليلة الواحدة، كوخ في مزرعة زي ما انتم شايفين. طيب أترككم الآن، نبغى نصلي ظهر وعصر ونجهز غدا عشانه. هذا صاحب البيت. طبعا هذا جنوب افريقيا، شوفوا ابيض، متزوج هنغارية. طبعا شغلنا هنا كاس العالم.